احطه في محك، احطه في محك وراقب اول رد فعل منه اللي طالع مباشرة من قلبه. مش شرط رد الفعل يكون كلام، ملامح الوش، نظرات العين بتبين لي قد ايه الانسان ده مكنونه ايه. اول رد فعل، الجدعنه بتبان، الشهامه بتبان، اللي سواء ست او راجل على فكره، يعني الجدعنه والشهامه دي مش تخص الرجاله بس، صح؟ اول رد فعل وده هيقف معايا وهيقف في ظهري، هفهم. يبقى اول حاجه ان انا بحطه في محك، حتى لو المحك ده انا افتعلته لمجرد ان انا اعرفه كويس وده حقي قبل ما اديله الامان، لان كلمه امان دي انا بديله ظهري وانا مرتاحه، صح؟ تاني حاجه عايز تعرف انسان اغضبه. تاني حاجه عايز تعرف انسان اغضبه، لان الانسان وهو في غضبه بيطلع